Citadine ولا c'est une berline hatchback. Hatchback حاب يقول فيها la malle en haillons، c'est-à-dire فرق بين hatchback و notchback. ال notchback هي اللي فيها la malle كيما هذه، هذه c'est une notchback هكذا، هذه يقولها notchback parce que فيها la malle منها. الفرق بين hatchback و notchback انه الهاتشباك من la malle تنجم تدخل داخل l'habitacle. لو كان نقدر نحل هذه مثلا منا ننجم ندخل داخل l'habitacle، على العكس منا ما تنجمش تدخل لانه ال tamponné في ال coffre. نعاود نولي donc la i10، la i20 pardon. Donc شوفوا le style تاعها، le design كيفاش جاي. C'est une voiture اللي عندها حطه، عندها شباب، عندها الهمه محسوب، واخواتاتنا البنات يحبوا بزاف هذه السيارة هذه لانه c'est une citadine اللي ramassée صغيرة وفيها la solidité اللي يحوسوا عليها. Elle existe en deux versions، en boîte manuelle و en boîte automatique، en essence، en diesel، ولكن la remise كاينه هنا avec la version CRDi. السعر ديالها باش راهي استاذه، روح تشوف معايا. حبينا نعرفوا برك le prix تاعها هذه شحال اختي؟ 219. 219. 219 990. شحال كان السعر ديالها في الاول؟ راه فيها remise de 10 مليون، كانت 229 990. 229، donc ولات 219. راهي ولا لك le prix الاولاني، c'est vrai، 229 و900 ولات 219 و900. كان الموتور فيها هذه؟ CRDi. شحال من العود؟ 4 90 chevaux. ساعة والسؤال ساعة six vitesses، والتسليم تاعها شحال؟ واحد 7 شهور، 8؟ فوري، لا. فوري. Immédiat، oui. خلص روح. تحطهم تديها. تديها بابا. واش من les couleurs disponibles عندك؟ كاين trois couleurs، le gris argent، gris souris et blanc.